Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everybody, this is Mr. Ahmed Adli. Welcome to my channel. In this video هنتكلم عن الدايركت والاندايركت سبيتش أو الكلام المباشر والغير المباشر. بالتفصيل هنركز أكتر على الدايركت والاندايركت questions أو الأسئلة في الكلام المباشر والأسئلة في الكلام الغير المباشر. لو انت بتتفرج علينا لأول مرة أنا بنصحك إنك ترجع لفيديو اتكلمنا فيه عن الدايركت والاندايركت سبيتش of statements أو الجمل الخبرية. بس في الفيديو بتاعنا النهارده هنفكركم مع بعض بالريبورتد ستيتمنتس والجمل ازاي ممكن نحولها من دايركت لاندايركت، لكن التركيز الاكتر هيكون على الريبورتد questions الاسئله بنوعيها WH questions واليس والنو questions. اهداف الفيديو: في بدايه الفيديو هنراجع مع بعض يعني ايه الريبورتد سبيتش او بطريقه ثانيه الاندايركت سبيتش. هو مش فرق الريبورتد سبيتش والاندايركت سبيتش، يعني ايه الدايركت والاندايركت سبيتش. نمبر 2 هنركز على الدايركت والاندايركت questions. بعد كده هنشوف ازاي ممكن نحول الفيرب tenses، ولما نيجي بنحول من دايركت لاندايركت، لان انتوا عارفين بيبقى في فرق توقيت بين الوقت اللي بيتقال فيه الكلام وبين وقت نقله او reporting it. كمان بيبقى في تغيير في البروناونز. احنا في الدايركت سبيتش بنعتمد على الفيرست بروناونز I، ممكن نقول you، لكن في الريبورتد سبيتش بتبقى he وشي وات وذاي. كمان خاصة في الكويستشنز احنا بنغير الورد اوردر. غالبا الأسئلة بتبدأ بال WH word، بعد كده الauxiliary verb الفعل المساعد، بعد كده السبجكت، بعد كده باقي الجملة، لكن التغيير ده بيتغير تماما when we report a question. كمان بنتكلم عن التغييرات اللي بتحصل في time adverbs زي yesterday و tomorrow. جاهزين؟ يلا let's go. في البداية ايه الفرق بين الدايركت والاندايركت سبيتش؟ الدايركت والاندايركت سبيتش لو انت فاكر هما طريقتين لنقل الكلام. انا ممكن انقل حاجة اتقالت بطريقتين، يعني مثلا the minister said we are going to solve the problem. The minister said قال الوزير we're going to solve the problem، احنا هنحل المشكلة. انا هنا نقلت نفس الكلام بس استخدمت the exact words واستخدمت speech marks وقلت مين قال لي مين، فالكلام ده اسمه دايركت. على فكرة احنا ممكن نستخدم الدايركت سبيتش، ممكن نحول اسمع كده المثال تاني. The minister said we are going to solve the problem، هتبقى the minister said that they were going to solve the problem. The minister said that they were going to solve the problem. لاحظ ان في تغييرات، في تغييرات. هنعلمك في الفيديو بتاعنا ازاي ممكن نغير من دايركت لاندايركت، بس في البداية لازم تعرف ان الدايركت سبيتش هي طريقة لنقل الكلام بس بنستخدم the exact words، نفس الكلام اللي اتقال. لكن الريبورتد سبيتش او الاندايركت سبيتش هي بنعمل تغييرات تانية وبرضه طريقة تانية لنقل الكلام. هنراجع في بداية الفيديو بالستيتمنتس، والستيتمنتس يعني الجملة الخبرية اللي فيها subject to verb. Let's look at this example. Dad said I am busy now. Dad said I am busy now. الكلام ده دايركت بنعرفه من السبيتش ماركس. أنا ممكن أقول نفس الكلام بس بطريقة تانية، بطريقة indirect. أنا بقول Dad said that he was busy then. شايف؟ Dad said ما اتغيرتش. Dad said. شلنا السبيتش ماركس و I بقت he، am بقت was، حولنا tense. now بقت then، والإجابة بقت Dad said that he was busy then. ناخد كمان example. هبة said to me I have done a revision. هبة said to me I have done a revision. هنا استخدمت نفس كلام هبة ونقلت الكلام، لكن ممكن أقوله بطريقة تانية. هبة told me that she had done a revision. هبة told me that she had done a revision. شايف التغييرات؟ هنا said to طبعا بقت told، هنا استخدمنا that، I بقت she، have done أخدنا زمن خطوة لورا. ولو انت ما اتفرجتش على الفيديو بتاع تحويل الستيتمنتس هقول لك هما 5 تغييرات بسرعة. one said بتبقى said to بتبقى told. بعد كده number 2 نشيل السبيتش ماركس ونستخدم الرابط that. البروناونز بتحول الفيرست I مثلا وwe بتحول للثيرد بروناونز he وشي وات وذاي. التنسز بناخد الزمن خطوة لورا، البريزنت بيبقى past والpast بيبقى past perfect. كمان لو في أي time adverbs ممكن تتغير، مثلا لو قال لك tomorrow يبقى تخليها the following day أو the next day. لو قال لك yesterday تبقى the previous day أو the day before. ولو أنت عايز بالتفصيل روح للدايركت والاندايركت سبيتش ودور على الدرس اللي احنا شارحين فيه الستيتمنتس.
تعال ننتقل للquestions. النهاردة عايزين نركز على reporting the questions، والطريقة العبقرية بتاعتنا اللي هي طريقة أحمر أصفر أخضر أزرق. معلش افتكر معايا الطريقة دي، أحمر أصفر أخضر أزرق في تحويل الأسئلة. هنبدأ مع بعض باليس و no questions. عايزين نتعلم يا شباب بعد الفيديو how can we report the questions. أول حاجة إزاي نحول الأسئلة أو ننقل الأسئلة بشكل غير مباشر. هنتكلم عن number 1 اليس و no questions. He said to me, "Is your mother cooking lunch now?" He said to me, "Is your mother cooking lunch now?" من الواضح إن this is a question، والسؤال ده اللي هو إجابته yes و no. علشان تقدر to report the question امشي مع طريقتنا الجميلة اللي هي طريقة إيه؟ أحمر أصفر أخضر أزرق. Sue said to me هتبقى Sue asked me. مش هيبقى هنشيل الكاما والسبيتش ماركس، وهنا هنستخدم الرابط F. يبقى Sue asked me if. لازم نجيب الأصفر في الأول، يعني نجيب السبجكت. الأصفر هنا هو your mother، يبقى تبقى my mother. بعد كده الأخضر is cooking، هتبقى was cooking lunch، وناو تبقى then، والإجابة هتبقى كالآتي: Sue asked me if my mother was cooking lunch then. شايف طريقة أحمر أصفر أخضر أزرق؟ إحنا بدأنا أول حاجة Sue said to me. said to هنا خليناها asked me. استخدمنا الرابط F، ما استخدمناش that ده في الستيتمنتس أو الجمل العادية، الجمل الخبرية، فاستخدمنا F. بعد كده جبنا الأصفر اللي هو السبجكت. تغيير السؤال بيختلف في الدايركت من الاندايركت. في السؤال بنبدأ بالauxiliary verb أو الفعل المساعد، بعد كده السبجكت، بعد كده باقي الجملة. لكن هنا لا، نجيب السبجكت في الأول لأنها بتبقى a sentence، بتتحول لجملة عادية، بدليل بنحط في الآخر full stop. يبقى Sue asked me if my mother was cooking lunch then، وغيرنا الأزمنة. تعال نشوف another example. He said to me, "Can you come to my birthday party?" He said to me, "Can you come to my birthday party?" الكلام ده direct speech بنعرفه من السبيتش ماركس. هنمشي على طريقة إيه يا أصدقائي؟ هنمشي على طريقة أحمر أصفر أخضر أزرق. تعال نبدأ واحدة واحدة. He said to me، أنتوا عارفين هتحول تبقى he asked me. طيب الرابط عندي هنا هيبقى F، يبقى he asked me if. هنجيب السبجكت، هو سألني أنا، يبقى you هنا تحول ل I، يبقى he asked me if I can come. هنكتفي بتحويل can تبقى إيه؟ can تبقى could. يبقى if I could go to his birthday party، والإجابة هتكون كالآتي: he asked me if I could go. come ممكن نحولها come بتحول ل go. if I could go to his birthday party. لاحظ التغييرات بالترتيب اللي قلنا عليه. said to بقت asked، if you بقت I، can come بقت could go to his birthday party. تعال نشوف another example. She said to him, "Have you finished this book?" She said to him, "Have you finished this book?" وده شكل السؤال اليس ونو اللي كلنا عارفينه. هنمشي بنفس الطريقة. She said to me هتبقى she asked me. الرابط عندنا هيبقى F. طيب هنجيب الأصفر. She asked him، هي مش me. She asked him if he have finished هتبقى had finished. This book هتبقى that book. يبقى she asked him if he had finished that book. الأحمر said to بقت asked. بعد كده ربطنا ب F، جبنا السبجكت الأصفر he have finished بقت had finished that book. Let's look at another example. Will you travel tomorrow, Tom? Jack said. Will you travel tomorrow, Tom? Jack said. يبقى هنبدأ برضو بالأحمر. Jack asked Tom if. الأصفر هيبقى he. Will come هتبقى would come. Tomorrow تبقى the following day or the next day. يبقى Jack asked Tom. الرابط عندي هنا F. هات الأصفر اللي هو subject he. Will travel هنحول will بس، يبقى would travel. tomorrow الأزرق يبقى the next day or the following day. والإجابة تكون Jack asked Tom if he would travel the following day. Let's take another example. He said to me, "Do you speak English well?" معلش لما نيجي نسأل do و does و did نخلي بالنا شوي. He said to me, "Do you speak English well?"
لما نيجي هنمشي بنفس الطريقة بس هنحذف do. السؤال اللي بيبدأ بدو does هنشيل do و does ونحول المين verb اللي هو بعد الأصفر للpast simple. He said to me. امشي معايا واحدة واحدة. تبقى he asked me. الرابط عندنا ايه؟ الرابط عندنا F. الأصفر يبقى you هتبقى I. يبقى he asked me if I. هنشيل do خالص وspeak الماضي منها spoke. If I spoke English well. يبقى he asked me if I spoke English well. خلي بالك الكلام ده بيحصل مع do و does. بنشيل الاثنين ونحول المين verb للpast simple. Let's look at another example. He said to me, does your mom work? He said to me, does your mom work? احنا قلنا السؤال لما بيبدأ بدو does بنحذف does ونحول المين verb للpast simple. يبقى he said to me, he asked me. الرابط هيبقى F. هنجيب الأصفر my mother. هنشيل does work تبقى worked. يبقى he asked me if my mom worked. He asked me if my mom worked. يبقى لما السؤال يبدأ بدو does بنشيلهم ونحول المين verb للpast simple tense. طيب لو السؤال بدأ بدid. Did you have lunch? Did you have lunch? لو السؤال بدأ بدid هنحذف برضو did وهنحول المين verb have للpast perfect. He said to me. انتوا عارفين دي هتبقى he asked me. الرابط عندنا هيبقى F. طيب if I هنشيل did وhave في الpast perfect هتبقى had. يبقى he asked me if I had lunch. الpast perfect يا أصدقائي هو عبارة عن had والpast participle. had والpast participle أدينا ضفنا had والmain verb have برضه هيبقى had. يبقى he asked me if I had lunch. وده يعتبر الجزء الأول من الفيديو وإزاي ممكن to report الquestions خاصة الأسئلة اللي إجابتها yes و no. Let's look at the summary. إحنا قلنا في البداية بالنسبة ل said و said to بتحول ل asked. في verbs تانية كتيرة ممكن نستخدمها زي wondered يتساءل wanted to know و inquired. لو عايز تعرف الفرق بين asked ممكن نستخدمها بدون object he asked أو ممكن نجيب بعدها object he asked me. لكن بالنسبة ل wondered و wanted to know و inquired ما بيجيش بعدها object he wondered. ما قلتش he wondered me لأن wondered معناها ask yourself يتساءل بيسأل نفسه. عشان كده wondered wanted to know و inquired معناهم يتساءل وما بيجيش بعدهم objects. لكن asked ممكن الاثنين ينفعوا. هنشيل هنا ال speech marks وهنستخدم F. في الأسئلة بنستخدم F أو whether لو أن F أو whether. بعد كده بنغير ترتيب الجملة. يعني لو قال لك will you go يبقى he asked me if I would go. هنجيب الأصفر أو هنجيب السبجكت الفاعل في الأول. Are you busy؟ يبقى he asked me if I was busy. نتأكد يا شباب إن إحنا بنجيب السبجكت في الأول لأن هي بتبقى جملة عادية. قلنا لما السؤال بيبقى فيه do does. Do you play football؟ يبقى he asked me if I played. هنشيل do ونحول المين verb للpast simple. لكن لو عندي سؤال بيبدأ بدid هنشيل did. Did you see the film؟ يبقى he asked me if I had seen the film. ما تنساش انك تحول التايم adverbs زي لو في الآخر اللي احنا قلنا عليه اللون الأزرق في now تخليها then. Tomorrow تبقى the following day or the next day. لو في yesterday تخليها the previous day أو the day before اليوم اللي قبل الكلام. انت عارف ان الجرامر في اللغة الإنجليزية بيبقى مليان حاجات irregular كتيرة جدا عشان كده عايزك تخلي بالك من النوت دي. He says to me have you finished this book؟ ايه المختلف في السؤال ده؟ كل مرة أنا بجيب لك he said to me لكن المرة دي أنا جايب he says to me. He says to me يعني هو لسه بيقول لي في الوقت الحالي. لما نلاقي الريبورت أو الفعل اللي موجود من بره say أو says أو tell أو tells يعني بيبقى في البريزنت. هنا مش هنحول التنسز هنحول كل حاجة ما عدا التنسز. He says to me هتبقى he asks me. هنجيب F الأصفر I have finished مش هيتغير التنس هيفضل زي ما هو if I have finished that book. He asks me if I have finished that book. نخلي بالنا من النقطة دي لو سمحت. فعل القول بره لما يبقى say says tell tells we don't change tenses مش بنغير الأزمنة.
تعال ننتقل للجزء الثاني في الفيديو بتاعنا وهو ال WH questions. سهلة جدا، لو انت فهمت ال yes و no questions هتفهم كويس بسهولة جدا ال WH questions. في ال WH questions احنا اتفقنا في ال yes و no questions الرابط بتاعنا F أو whether. هنا بنستخدم ال WH word وبرضه نفس الفكرة، أحمر، أصفر، أخضر، أزرق. He said to me, when will you visit me? when will you visit me? He said to me. الأحمر he said to me اتفقنا هتبقى he asked me. طيب الرابط عندنا هنا مش هيبقى F، هيبقى when. الأصفر يا شباب when I will visit هتبقى would visit me تبقى him. والإجابة هتكون كالآتي: He asked me when I would visit him. He asked me when I would visit him. Let's take another example. What do you like for lunch, Sarah? said mom. What do you like for lunch, Sarah? said mom. لو انت فاكر احنا قلنا لما كنا بنلاقي do بنعمل ايه؟ بنشيلها ونحول المين verb للpast simple. يبقى said mom، يبقى في الحالة دي اقول mom asked او mom asked Sarah. الرابط بتاعنا هيبقى ايه؟ هيبقى F. طبعا مش F، هيبقى هنا what. بعد كده هتجيب الاصفر what she مش I، لان هي سألت سارة. بص كده قبل what في سارة، يبقى mom asked Sarah what she liked for lunch. Mom asked Sarah what she liked for lunch. تعال نشوف مثال كمان. When did you start teaching Mr. Ahmed? said a girl. أحد البنات سألتني قبل كده أو الطالبات When did you start teaching Mr. Ahmed? said a girl. يبقى هقول a girl asked Mr. Ahmed when he. أنت فاكر لما يبقى في did بنعمل إيه؟ بنشيل did ونحول المين verb start للpast perfect. يبقى when he had started teaching English. A girl asked Mr. Ahmed when he had started teaching English. نخلي بالنا برضو لو فعل القول في البريزنت مش هنغير التنسز. Mom says, what are you doing now? Mom says, what are you doing now? says. يبقى mom asked me. الرابط عندنا هيبقى what. What I was. No. What I wear. No. What I am doing. What I am doing. What I am doing. يبقى mom asks me what I am doing. كده تعال نشوف السمري أو الملخص بتاع الفيديو بتاعنا. احنا النهاردة هننتقل ل WH questions. زي ما اتفقنا ان said بتفضل زي ما هي، بتحول ل asked أو wondered أو wanted to know أو inquired سواء said أو said to. Number 2 ال speech marks بنشيلها وبنستخدم ال WH words. مثال where will you go؟ يبقى he asked me where I أجيب الأصفر في الأول subject would go. What are you doing؟ يبقى what I was doing. What do you do؟ هتبقى what I did. What did you do؟ هتبقى what I had done. Tomorrow تبقى the following day or the next day. Yesterday تبقى the previous day أو the day before. ده الملخص، هو نفس ال yes و no questions، بس الاختلاف الوحيد إن إحنا بنربط بال WH word where, what, when, and so on. تعالى ننهي الفيديو بتاعنا بمجموعة من الكويشنز. يلا كده ورقتك وقلمك معايا، ويا ريت تعمل باوز أو توقف الفيديو لغاية ما تبتدي تحل. A man said to me, what time is it now? خليك فاكر طريقتنا اللي هي طريقة أحمر، أصفر، أخضر، أزرق. A man said to me. يلا اكتب كده بالراحة. A man said to هتبقى asked me. هنشيل ال speech marks وهنستخدم what. هنجيب الأصفر what time it is هتبقى was. now هتبقى then. يبقى a man asked me what time it was then. A man asked me what time it was then. Good job. Well done. طب تعالى let's take another example. A friend said to me, where did you go last night? A friend said to me, where did you go last night? أنا عايزك تبتدي تحلها لوحدك. A friend said to me هتبقى a friend. يلا قول لي asked me where I هنشيل that. go تبقى had gone. last night تبقى the night before.
A friend asking me where I had gone the night before. Well done. That's awesome. Let's take another question. A girl said to a boy, "Are you crazy?" A girl said to a boy, "Are you crazy?" يبقى a girl told a boy. لا طبعا مش told، ده سؤال. يبقى a girl asked a boy. هستخدم هنا الرابط if. الأصفر هتبقى he was crazy. A girl asked a boy if he was crazy. Wow, super. Well done. الله ينور عليك. طب تعالى let's take another question. المرة دي بقى أنا هجيب لك a reported question. سؤال reported أو في الكلام الغير المباشر، وأنا عايزك ترجعه. ما تقلقش، الموضوع مش صعب خالص. إحنا هنراجع كل حاجة لأصلها. عمر asked his mom what she was cooking that day. عمر asked his mom what she was cooking that day. تعالى كده قبل ما نظهر الإجابة asked أسألك كان أصلها إيه؟ أصلها كانت عمر said to his mom. تمام، كويس جدا. السؤال هنا بيبدأ what. حلو خالص. الhelping verb عندنا she. طبعا هنا دايما في السؤال الدايركت بنستخدم you. يبقى هنا she كانت أصلها you. ماما أنت طبخة إيه النهاردة؟ was cooking أكيد كانت you are cooking. that day أصلها this day. بس لازم نرجع لترتيب السؤال الأساسي. يبقى عمر said to his mom. هنعمل كاما ونفتح speech marks. what في البداية. تمام. is هتبقى what are you cooking today. يبقى عمر said to his mom what are you cooking today. دايما في الأسئلة بنعتمد على second pronoun اللي هو you. what are you cooking today. what are you cooking today كأنك بتعمل سؤال عادي جدا. يبقى عمر said to his mom كاما نفتح speech marks what هنجيب ال auxiliary verb are you cooking today مكان that day. well done. الله ينور. تعال بقى نشوف أسئلة MCQs أو اختيارات. الكلام الدايركت Annie قالت must I do the shopping today. Annie asked to do the shopping today. if she had when she had. أولا مش هينفع when لأن ده سؤال yes و no. طيب احنا قلنا بعد if بيجي السبجكت مش بيجي ال auxiliary verb. يبقى الإجابة الصحيحة هتبقى number B. يبقى if she had to do the shopping. if she had to do the shopping. Let's take another example. Frank L. How much pocket money does Lisa get? Frank, how much pocket money does Lisa get? يبقى Frank wanted to know how much did Lisa get? How much does Lisa get? How much Lisa got. طب لو انت فاكر احنا كنا بنقول ايه في السؤال اللي فيه do does. السؤال اللي فيه do does كنا بنشيل do does ونحول المين verb الباست simple. يبقى الإجابة الصحيحة هتبقى number C. How much she got. How much pocket money she got. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. If you have any questions ما تنساش إنك تكتب لنا في الكومنتس لو لقيت أي صعوبة في أي جزء ومحتاجنا نساعدك فيه مرة كمان. If you like the video don't forget to like it and subscribe to our channel عشان يقدر يصلك فيديوز تانية. Thanks for watching. Thanks for listening. Goodbye.